انت كان جيت راجل يا قيس يا بن سعيد يا خاين يا وسخ، ما تحكيش عليها ال40 مليار المدعوم بها الاعلام هذه. انت كان جيت راجل ما تمشيش للعطار في حومتك تسهل فيها على الزيت موجود ولا لا. انت كان جيت راجل، الاعلام التافه هذا يأس فيه تكتب كلها في الحبس، والمجتمع الدولي كامل ما ينجمش يدافع عليه. انت كان جيت راجل وفيك ريحة الرجولية، المستثمرين اللي قاعدين ياكلوا في حقوق العمال هذول تدكها كلها في الحبس، وما ينجمش حتى واحد في المجتمع الدولي انه باش يدافع عليه. كان جيت راجل وفيك ريحة الرجولية، ما تمنعش الجذور متاعتنا. انت كان جيت راجل، وزير الفلاحة الدكة في الحبس. كان جيت راجل، وزير الصحة الدكة في الحبس. كان جيت راجل، وزير الداخلية الدكة في الحبس. هذم كلهم نقول لك حاجة من الاخر، يعملها راجل، وكان فيك رجولية بالرسمي لو تدكني في الحبس. شوف الوسخ هذا يسب في قيس سعيد، فهمتني؟ وانت كان جيت راجل، وانت كان جيت مش عارف شنو. savoir شكون اللي محرشك، شكون اللي محرضك عليه. رئيس دولة ذاك يا معلم، تسب في رئيس دولة. كان يدكوك في الحبس، من بعد امك تجي تتبكى ومرتك وعائلتك واختك والدنيا الكل، وحقوق وحقوق. هذيك حقوق لا تعبير لا وذني. هذه اسمها التفاهة، اسمها مرض، عباد مريضة. خلي الراجل يخدم على روحه، هاي قاعدة تتحسن بشوي بشوي. c'est pas possible والله، c'est pas possible. وانت يا قيس سعيد، وانت من شني، وانت وانت وانت، يهز وينفض وحده. نفضان هذا اسمه، هزين ونفضان. ناس مريضة، mentalité تعبة، عباد ما مش عارف شو نقول، واحد ما عنده ما يقول. عرفت، نتفرج في الفيديو قعدت نخسر. تبرا خدم على روحك، تخدم في المرمى، تبرا ربي يعينك يا خويا، تيخدم. تي مالك وماله رئيس الدولة انت؟ اللي يحك راسه يسب رئيس الدولة، اللي يحك راسه يسب مش عارف شنو. والله عنده الحق بن علي، كان قبل تخرج هكا كلمة صغيرة يدك امهم في الحبس. والله شعب مريض.